احنا من بغداد. يا اهلا وسهلا، تحياتنا لكل اهالي بغداد. ربي يحفظك. شلون قضيتوها السياحة؟ والله جاي هي سياحة، تعب. صح؟ هي تعب، بس رغم التعب انه اكو ونسه، فهي الونسه والضحكه ما تفارقنا هنا. زين. كنا مجموعة وشباب صار وحلوين لكم كم وركبين. يوم؟ صار لنا يومين. okay، شلون قضيتوها؟ سويتوا؟ سولفوا لي. اذا اقول لك نمنا كذب. ظليتوا لأن، قاعدين نايمين. سويناها كلها غرفة واحدة وقاعدين ونلعب. وين رحتوا؟ ايش سويتوا؟ ورحنا هاي اول لاحمد طلعه؟ آوى، سوينا عندنا كانت جلسات مال التصوير خلصناها. شنو شغلكم؟ بالنسبة لي انا عندي شركة مال تصوير وطالب قانون، خلص تخرج من القانون. ها اي، ما شاء الله، مبروك. بس مو بالشعر. منو طالب قانون هو؟ اي. انا عبالي ممثل يعني. لا، مو ممثل. اي، وانت طالب قانون. انا طالب قانون. بس ال character مالتك يعني أي. عبالك فنون جميله. مشي عليها، لو مشي عليهم لاعب انا. والله على الشعر، مو انا عشت عليه. صدق؟ اي والله. ليش؟ شو اسوي؟ مجتمعنا ما يقبل. شو اسمه بالسيارة. سولف لها الموقف. اي، مال بالسيطره. لا عادي، تعال هنا، تفضل اوقف. مال بالسيطره. يلا يلا، سولف لنا. وسولف لها على قال له ويسكي شعر. ها؟ اي، هذا اي. هذا طبيت الفاتحه. جاي يسلم. شافني الشيخ. قال استغفر الله، هذا شعره؟ كان قلت له شنو ويسكي؟ استغفر الله، غير شعر. okay، وبعد صار وياك موقف بسبب شعرك؟ انا من نطلع شو وياي جواز. والله. مو عبالهم عراق، عبالهم مغربي. اي صح. كان شو اسوي؟ okay زين، بس حلو يعني character خاص فيكم. يعني بس يعني اذا انت راح رغبة، هي هاي رغبة، واحنا بينا شوية شلون وراثه. زين، انت شنو حاب تصير يعني؟ بما انه كملت قانون، يعني ايش راح تصير؟ هي هواية اي واحد، فنان يصير، لاعب كرة قدم. بس شوي مجتمعنا تعبان. تعبان. إيه. okay زين، شنو بعد؟ سولف لي بعد مواقف صارت وياك. ما انا بالسيطره. لا، لا، انجليزي. ابو السيطرة، لا هذا شافني واحد بالسيطره شرطي. اي، تعال هنا بس اوقف يمي وباوع. قال لي انت عراقي؟ قلت له لا، كفيل، عباله دجاج. شعره وانا بس معاناة هواي والله. بس حلو شعرك، زين. زين، انت شنو هم يعني شلون؟ لو توفر ايش لك؟ لا بعد ما اقدر احكي وياك. شلونك؟ الحمد لله. شلون شفت الاجواء هنا بالسليمانيه؟ الاجواء كلش حلوة. مستمتعين؟ مستمتعين. زين، شنو حابين اعطيكم لعبه؟ سكت الماء في؟ لا، هي بالخشب لعبتها شنو؟ شنو؟ انت ما ادري، غير بكيفكم انتم تختارون. لا اخاف. لا شلون توافقين عليها؟ انا بالنسبة لي من عشاق الالعاب الخطرة، بكيفكم. سكت الموت. عادي اي شيء؟ اي شيء عادي. okay، انت مصعد وياهم ابو كبشة؟ يعني اذا خلوني نيشان عادي يمهم. دليل، تراني دليل. كذب. والله خاف واحد يجي يمي. ما راح. ما بالجامعة، بالجامعة. بالجامعة. لا لا، شوف ماي هاي مال بنيه، بنيه تخابر. لا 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 لا، هاي اول ما دامت مرحلة اولى. okay، تعال هنا. تعرفوني شعري كبير. اي. واقف يوم صديقي واسمع بنيه تخابر بصاحبها. عادي صاحبي. اي عادي عادي، يلا حبيبي حبيبي. فضاحه، اي. يا قال انت وين؟ بعد يسال بيها وهاي ما جاوبته. اخر شيء ايش قال؟ هي ايش قالت له؟ قالت له وين ابو شعر؟ تلقاني. قلت لها يعني انت النيشان؟ ايه، يعني قلت لها انا ركن دليل تجيني يمي، شو محصل انا؟ هاي هديه مقدمه من منتجع شافيلان، تقدرون تروحون تلعبون العاب وتستمتعون، شكرا لكم ودمكم خفيف ما شاء الله، الله يخليكم. وش تتوقعين منه؟ نمثل، مسرح، اعلام، تصوير، كل شيء كثير. الله يحفظكم، ان شاء الله بالتوفيق لكم، شكرا. يلا اتمنى لكم اوقات سعيدة واحنا مستمرين.